السلام عليكم متابعي عملائي الأعزاء، حياكم الله. كالعادة ككل يوم نحاول نضع فيديو يشرح وضع المؤشر العام لجلسة يوم غد. وطبعا بعض الشركات سواء اللي أشرنا إليها أو التي معنا. طيب، شمعة الغد راح تكون شمعة شكلية نفسية أكثر منها تطبيقية. شمعة إغلاق شهري تحتمل احتمالين، بما أنها شمعة نفسية راح يكون فيه احتمالين. راح نشوف كيف نتعامل ونشرح بالتفصيل كل احتمال، يعني حتى لا تتوه في السوق. طيب، اللي متابعنا كنا قلنا أن اليوم يحتاج يعني إلى إغلاق سلبي أكثر من 95%. واضح أنه إغلاق سلبي. قلنا أنه يمكن يعمل خطوة سريعة، الأسعار 8350 حتى يمكن يوصل 8360 ثم يعيد الهبوط. يعني افتتح المؤشر، كانت إيجابية خفيفة لكنها ساعدت بقوة في دفع بعض الشركات، البعض منها وليس الكل، القطاع الزراعي مثلا. طيب، ما التالي؟ خلينا في يوم غد. لو نضع المؤشر يعني على المشرحة وفي ظل الظروف الحالية، أعتقد أنه راح يصعد، راح يكون صعودي ثم إعادة الهبوط والإغلاق على إيجابية خفيفة. طيب، لماذا؟ لأن مجال هذه الموجة ما زال مفتوح. يمكن يعمل شمعة صاعدة قوية. بعض الشركات منها من تحتاج إلى إيجابية يوم غد، يعني الإغلاق بشمعة يومية إيجابية. لذلك أعتقد أن المؤشر راح يعمل خطوة صعود. وكما قلت، في ظل الظروف الحالية، سقوط النفط والأسواق العالمية، يمكن يعملها قطاع البنوك ويصعد بالمؤشر يوم غد. لكن الصعود كما قلت مؤقت، راح يكون صعود ثم بداية هبوط، الإغلاق هنا على إيجابية خفيفة أو حتى سلبية خفيفة. غدا شمعة شكلية، لا يهم شكل الإغلاق سواء إيجابي أو سلبي. طيب، هذا بالنسبة للسيناريو الأول. السيناريو الثاني معاكس تماما، يمكن نشوف نزوح لأسفل بقوة ثم إعادة الرجوع والإغلاق سواء على إيجابية خفيفة أو سلبية خفيفة، تبقى شمعة شكلية. وتقريبا هذا هو الملخص لمؤشر العام. كما قلنا يمكن نشوف يوم صعودي قوي ثم إعادة الهبوط والإغلاق في هذه المناطق. نفس الشيء يمكن نشوف شمعة هبوط، يمكن حتى تصل لمستويات 7990 ثم تعيد الرجوع والإغلاق فوق هنا سواء على إيجابية أو سلبية، لا يهم. إغلاق الغد على مؤشر، لدينا إغلاق شهري راح نشوفها على كم وفقط. هذا بالنسبة للمؤشر العام. طيب، بالنسبة لشركاتنا نبدأ أول شيء على الشرقية للتنمية. الشرقية للأغلبية خايف منها، أقول لك خلاص تم رص القاع بحمد الله. شمعة الغد رايح، لو كان في اتجاه قوي للمؤشر لفوق، لو شفت الشرقية نسبت لفوق، يعني نسبة بأتم معنى الكلمة، لو شفت 10% عليها اعرض أسهمك. كنا اشترينا من أسعار عالية شوي وعدلنا من تحت، مع النسبة راح تكون فيه أرباح مقبولة إن شاء الله. لو شفت نسبة اغلق، لو شفت السهم هابط خلاص اترك. لو عمل يوم سلبي خلاص، اللي يهمنا أن القاع ترص، راح تكون بداية أسبوع قوية إن شاء الله. لذلك السهم الشرقية لا يخوف إطلاقا. نفس الشيء بسرعة نمر عليهم. جاكو نفس الشيء. حددنا آخر الأسعار بسعر 18، قلنا لو صعد الأسعار 17.60 ثم بدأ في الرجوع أغلق على 17.40. احفظ جيدا هذه المستويات. لو شفت يوم هابط عدل، نعم عدل عليه. لو شفت حتى لو هبط الأسعار 15 فاصل يعني حوالي 80 أو حتى 75 عدل عليه، عدل عليه على ضمانتي. تبوك أيضا نصحت به أمس، يمكن يجاب 4%، كنت قلت حوالي 5%. اللي تخارج من السهم تخارج، اللي ما تخارج يحافظ على فرصة الغد. نفس الشيء. واللي يحب يخفف يعرض تبوك، أنت فوق نقطة الدخول اعرضها وزود في جاكو أو أي شيء.
يعني هذا يبقى حسابك، أنا مش عارف ماذا يوجد في حسابك، بعطيك أحسن الاختيارات. طيب نمشي للتصنيع وكيان التوأم، يعني اللي دايما متلاصقين مع بعض. طيب التصنيع قلنا لو بتشوفه راح يتعبك، سواء تصنيع وكيان لو تشوفه كل يوم وتتابعه راح يتعبك. ما الجديد غدا على التصنيع وكيان؟ نبدأ على التصنيع لازمنا يعني غدا إغلاق إيجابي، لازمنا شمعة إيجابية على السهم، راح نشوف تفاعل مع المؤشر، سواء صعود قوي ثم إعادة الهبوط والإغلاق على إيجابية خفيفة. يمكن نشوف تاني سيناريو وهو الهبوط وإعادة الصعود بسرعة. لملاك السهم يعني خلي السهم زي ما هو، لا تعدل لا تعمل شيء. أما اللي يحب يشتري لما يشوفه هبط مستويات يمكن حتى توصل 11.30 يشتري من هنا، راح تكون حركة سريعة، ولا أعتقد أنه راح ينفذ للأغلبية، يعني راح يكون فقط سعيد الحظ اللي يمسكه من هذه الأسعار، يعني لو عمل خطوة راح تكون سريعة. وهذا تقريبا كل شيء على التصنيع احتفظ يا أخي وقته، يعني لم يحن بعد. قلنا يمكن نشوف صعود قوي لفوق، لا تعرض حتى لو شفت نسبة عليه، لا تعرضه، خليه يتراجع على نفسه، يعني فيه ناس كتير شارية من فوق، مش رايح يعطينا نقطة دخولنا حتى لو نسب، خليه على راحته. طيب كيان، بالنسبة للكيان لا، الأمر مغاير. كيان لو شفنا نسبة عليه غدا راح نخرج، لو شفت نسبة راح يعطينا أكثر من نقطة دخولنا وبذلك السلاك منه. لو شفت 10% أغلق. لو هبط عادي لملاك السهم لا تعدل، اللي يبي يشتري يعني جديد بيدخل، يمكن يعمل خطوة الأسعار 9.60 ثم إعادة الرجوع، حتى هو لازمنا عليه ديناميكيا يوم إيجابي إلزامي. هذا كل شيء بالنسبة للكيان أيضا. طيب الريتيات أغلبها يعني أغلق على إيجابية خفيفة رغم هبوط المؤشر 70 نقطة. قلنا أنها هذه اليومين بالضبط مش رايح يعني تكون مشابهة لحركة المؤشر، مش بالضرورة. لديها إغلاق شهري، هي بدأت في التصحيح بشكل مبكر، لذلك غدا أيضا ننتظر لها يوم إيجابي. طيب فيه أيضا من سألني على سهم كيمانول فيه الكثير مش فاهم شو احنا بنعمل. كيمانول يا جماعة فيه ناس متعلقة من فوق، قلنا اصبر على السهم، لم يحن وقت التعديل بعد. أما هذه الصفقات اللي بندخلها هنا صفقات سريعة، كنا بنخطف عليه صفقات سريعة 5 6 حتى 7% ثم نغلق الصفقة، يعني للمضاربين الجدد فقط. أما اللي متعلق لفوق ينتظر وقت التعديل، لما نشوف أنه تم عمل قاع هنا رايح ننصح بالتعديل أكيد. أما أنك تعدل من هذه الأسعار هو بيصعد ويرجع، احنا بنخطف ارتداديات وفقط، يعني رايح تضيع وقتك. يمكن تستغل هذه السيولة بتاع التعديل في سهم آخر بتربح عليه على خفيف، وبعدين التعديل سهل لما يحين وقته رايح نعلنه. طيب لدينا أيضا الحكير، السهم الأساسي أو جنرال الحكير كما سميناه سابقا، لأنه بيعمل أشياء مرعبة. طيب كسر مستوى 19.90، فيه اللي راسلني هل نخرج بخسارة، كيف، هل هو هابط المستويات 15 وإلى غير ذلك. طيب لو كان الكسر حقيقي راح أقول لك نعم يمكن يهبط بداية الموجة واللي هي أسعار 16، لأن كما قلنا نقطة 19.90 هي لو نعود لشهر 5 هي شمعة هيئة لصنع القاع، موجة بيعية صريحة من الكبار. يمكن لو أغلق تحت 19.90 فأكيد راح يهبط يعيد اختبار مستويات 16. طيب بالنسبة للموجة مستحيل تحددها على يعني تحدد الكسر على فريم اليومي، لأنه لا يوجد شموع الكافية لتحديد ذلك. يمكن تحدده على الساعة، خلينا نشوف طبيعة الكسر على الساعة.
طيب الافتتاح هنا شفنا الكسر ساعتين هبطة، بعد ذلك شمعة قوية لتحت، هي الأكثر منذ 10 ساعات، لذلك تعتبر تفريغ بيعي، يعني شمعة تفريغية. الشمعة الانفجار السعري تكون بعد 3 شمعات متتالية حمراء، وتكون هي رابع شمعة، ويكون السعر أصلا مفرغ لفوق، لذلك فهذا الكسر كاذب. لو كنت شفت أن الكسر صريح راح أقول لك أخرج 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 يا أخي، بنعوض أو بنكسب في جهة أخرى. لكن كل يوم أتأكد أن الحكير مش راح أندم على اختياره، من أفضل الأسهم بإذن الله، يعني والحتمي الوارد أنه راح يكون الصعود بانفجار سعري لفوق. لو خرجت منه مش راح تعرف تمسكه تاني، لأن وقت الانفجارات لن يقبل منك أمر التنفيذ أغلب الوقت، يعني بتنفذ أمر شراء مش راح يتقبل لك، لذلك صبرا معه. خلاص باقي يوم على الإغلاق الشهري إن شاء الله. لو شفت حركة سريعة لا تأثر فيك، خليك مع السهم. يمكن راح تشوف في 3 أيام ولا 4 أيام راح تستغرب أنه كان إطلاقا في هذه الأسعار، يعني يكون اتجاه قوي صاعد. لذلك فصبرا فقط، خليه يضغط، هو بيضغط على نفسه مش عليه. كل ضغط كبير بيجي من وراه أهداف كبيرة، لذلك حتى الآن لازلت مقتنع بأن الحكير من الأسهم المتميزة إن شاء الله. طيب في الأخير لي تعليق على سهم بحر العرب. بحر العرب كنت أمس سألت يعني هل فيه من متابعينا من يمتلك السهم، فيه من قال لي نعم. طيب قلت له يا أخي السهم راح يهبط، فبذلك خذ حذرك، يعني من غير مسؤولية. طيب حتى الآن هبط 2 أو 3%، هذا الهبوط لا شيء مقارنة بالهبوط القادم، هذا لا شيء، لا يعتبر هبوط. لو نشوف يعني فيه اللي سألني كيف ولماذا، يا أخي أنا لي 50 سهم تقريبا بفلترها كل يوم، يعني ما فيش وقت أشرح لك سريع عليه. طيب بحر العرب لو بتقول لي متى أعطى نقطة الخروج أقول لك هنا أعطى نقطة الخروج بحر العرب، لو كنت من ملاكه راح أخرج هنا. طيب المبتدئ راح يشوفها نقطة خروج غبية، راح يشوف صعود، بعد كل خروج راح يكون في صعود لماذا؟ لكسب تكتل صغار المضاربين. طيب رجع السهم، لو شفنا عليه فرصة، أنا لو خرجت منه وشفت عليه فرصة هنا راح أدخل من جديد، هنا يمكن تكون فرصة مضاربية سريعة وفقط، لأنه لم يكون قاع ولم يكون انطلاقة جيدة، لذلك نبهت عليه في هبوط قوي منتظر. سواء تقبل التحذير، يعني هو حسابك في الأخير، يعني أنت اللي تتحمل النتائج، أنا لي وجهة نظر فقط. ولو لم تخذ العبرة يعني من أسواق المزرعة والكابلات وفتيحي اللي كنا نبهنا عليهم وصعدوا شوي لكسب صغار المضاربين، بعد ذلك خسفوا بهم لتحت، فأنت حر. طيب بهذا كل شيء نتمنى التوفيق للجميع، ونتمنى تداول آمن يوم غد. كما قلت راح يكون يوم نفسي بالدرجة الأولى، لذلك خذ حذرك، وألقاكم غدا مع الافتتاح إن شاء الله.